أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. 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 بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك وهب لنا من لدنك رحمة. و- و- وهب لنا من لدنك رحمة. وهب لنا من لدنك رحمة. وهب لنا من لدنك رحمة. رحمة را موٹا کرے. رحمة. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من من لد- من لدنك رحمة. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة. إنك أنت الوهاب. إنك أنت الوهاب. ربنا إنك جامع الناس ليوم لا ريب فيه. ربنا ربنا إنك ربنا إنك جامع الناس ليوم لا ريب فيه. ربنا إنك جامع الناس ليوم لا ريب فيه. ربنا إنك جامع الناس ليوم لا ريب فيه. إن الله لا يخلف الميعاد. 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 إن الذين كفروا لن تغني عنهم أموالهم ولا أولادهم من الله شيئا. إن الذين كفروا لا تغني عنهم أموالهم ولا أولادهم من الله شيئا. إن الذين كفروا لن تغني عنهم أموالهم ولا أولادهم من الله شيئا. إن الذين كفروا لا تغني عنهم أموالهم ولا أولادهم
من الله شيئا وأولئك هم وقود النار. وأولئك هم قود النار وأولئك هم وقود النار. وأولئك هم وقود أولئك وقود هم وقود النار أولئك هم وقود النار. وأولئك هم وقود النار. बेटे जो पहली आयत है ना, रब्बना ला तुज़िग़ क़ुलूबना, ये भी आपने कल हिफ्ज़ में सुनानी है, इन्नका अंतल वहाब तक। तो अब दोबारा पढ़िए। सबक इस वजह से कम दे रहे कि आपने हिफ्ज़ में याद करना है, रब्बना ला तुज़िग़ क़ुलूबना। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। रब्बना अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रब्बना ला तुज़िग़ क़ुलूबना बअद इज़ हदैतना वहब लना मिन लदुनक रहमह। रब्बना ला तुज़िग़ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة. ربنا لا تزغ قلوبنا ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة. ربنا لا تزغ إذ هديتنا दोबारा وهب पढ़िए। لنا. ربنا لا تزغ ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة. ربنا لا تزغ قلوبنا ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة. إذ هم لنا ربنا إنك جامع الناس. आपकी तवज्जो कहाँ है? आपकी तवज्जो कहाँ है? सबक की तरफ आपकी तवज्जो नहीं है। पढ़िए। रब्बना ला तुज़िग़ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة. إنك أنت الوهاب. إنك أنت الوهاب. ربنا إنك جامع الناس ليوم لا ريب فيه. ربنا إنك جامع الناس ليوم لا ريب فيه. إن الله لا يخلف الميعاد. إن الله لا يخلف الميعاد. إن الذين كفروا لن تغني عنهم أموالهم
إن الذين كفروا لا تغني عنهم أموالهم إن الذين كفروا لن تغني عنهم أموالهم ولا أولادهم من الله شيئا. जी। إن الذين كفروا لا تغني عنهم أموالهم ولا أولادهم من الله شيئا. إن الذين كفروا لن تغني عنهم أموالهم ولا أولادهم من الله شيئا. إن الذين كفروا لا تغني عنهم أموالهم ولا أولادهم من الله شيئا. وأولئك هم وقود النار. وأولئك وأولئك هم وقود النار.